عمرك فكرت تفتح مدينه ملاهي مائيه من الصفر وانت اللي تصممها وانت اللي تحط الزحليقه دي هنا وانت اللي تعمل كل حاجه بنفسك؟ يلا بينا نبدا رحلتنا في مملكه الزحلقه. اوكي يلا بينا فنبدا وبسم الله. نسمي الاسم مملكه الزحلقه. مملكه الزحلقه كرييت. وبدانا ونقول بسم الله. هنخش ننضف الحاجه جوه. ديستروي تراش. اول واحده، التانية، التالتة. عايزين ننضف البسين كمان. نضف يا معلم. عمال لي تنطط ليه بس كده؟ يلا يا معلم خلص. ايوه بس طلعونا بره كده اهو. جو تو ذا تراش بن. بيقول لنا نروحوا ناخدوا كيس من هنا، كيس زباله نحط فيه الزباله. لو ده المكان منتهي يا جدعان كده، اتملى على الاخر. ارمي كده، هات لنا واحد غيره. عايزين نضفوا المكان كله وبعد كده بقى ايه، نبتدوا بقى على نظافه بقى كده. ارمي. عايزين بقى نكسروا الحاجات اللي هنا دي برضو كده. كسر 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 كسر. الحاجات دي ينفع تتصلح ولا لا؟ مينفعش تتصلح، خلاص يبقى نترمي. كسرنا كل كده دوت. فاضل الحتت دي كده. كسر عربة التسوق دي كمان. كسر التانية. ايه كمية عربات التسوق ده؟ هو كان سوبر ماركت يا جماعة ولا ايه؟ عايزين نكسر الحاجات دي برضو ملهاش لازمة. نبقى نحط حاجات غيرهم يعني. ده صخر ده ولا ايه؟ معمولة من الصخر ولا ده بلاستيك ده ولا ايه؟ كده نضفنا الحتة كلها كده خلاص. ايه مكتوب بقى ايه؟ use your hands to remove newspaper from the entrance windows. تمام. هنشيلوا الجرايد من على الازاز من على الشبابيك يا. بس بيقول لنا بقى ايه، لو عايزين تحطوا بسين فهنحطوا البسين في النص هنا كده. حلو مكانه كده. حلو. راكب كده. find the water plug. هنقفله البسين عشان يتملى بس كده. يا لهوي ده بيطير هنا. كنت شايفه في الاعلام برضه كان بيطير بجد كده. طلع بجد يعني. وفي اللعبه دي بتدعم الثيرد بيرسون كمان اهي. الراجل شكله غريب قوي بس شكله حلو، لابس بدله وبروق الكلام. بريس بيلد تو راستي دايفنج. تمام ماشي. هنركبوها. ركبت كده. هنروحوا بقى نفتحوا بقى ايه الحديقه. عايزين نبيعوا 3 تيكيتات وسبحان الله ال3 جايين في نفس الثانيه. انت من الالعاب اللي زي دي. ماشي. عايز 8 ساعات وتيم والتذكره ب10. احلى تذكره. ماشي. سينيور 4 اور. احلى تذكره يا معلم. يلا اللي بعده. سينيور برضو 4 اورز. تمام مش محتاجين تاني. حلو. بيقول لنا اللي مش لابسين اسوره في ايديهم دولت بيبقوا داخلين من ورانا، يعني بينطوا من فوق الصوره وبيخشوا من هنا. ده داخل من زي دلوقتي ده كده. ده معاه وده معهوش. يبقى تطلع من. انا اسف يا فندم، اسف جدا يا فندم. انا كنتش قاصد يا انت، انا كان قصدي التاني. ضربنا الراجل بالغلط يا جماعه. ماشي. عايزين ننضفوا المكان. يا لهوي اتكعبلت. لا اله الا الله. هنضفها كده لحد الصبح بقى. يلا نضف. في ايه كمان ننضفوه. كده خلاص المكان نضف يعني. عايزين نحطه بقى ايه سلايد اللي هي بتاعت المايه اللي بتبقى ايه بتنزل على المايه على طول. حط فين دي يا جماعه؟ العكس كده. ايوه بس كده اتحطت. عايزين بقى الشاكوش. هات الشاكوش يا معلمه. اتحطت كده يا معلم. بيقول لنا هنحطوا كراسي وحمام. الكراسي اهي. ايه كده صح ولا انا مش شايف؟ نبصوا كده الاول. لا كده محطوطه غلط. لا شيلها يا عم. كده صح. لما السهم يبقى باصص الناحيه التانيه يبقى صح. تمام كده. ماشي. هات لنا واحد كمان.
هنحط بقى ده كده كله هنا، ده كده ثبت الكراسي كده تمام. بيقول لي بيلد راستي تويلت. طب فين التويلت؟ بيتحط منين بقى؟ اهو ايوه من البي برضه. طيب تمام كده. نحط التويلت فين بقى؟ مش عارف يعني. ممكن هنا في الحته دي كده. حلو بس كده حلو خلاص. احنا الفلوس اللي معانا يا جماعه بدات تخلص، واللعبه دي بتجمع الفلوس في الاول بصعوبه. بالمناسبه يا جماعه على فكره اللعبه دي لسه تحت التطوير يعني. هي نازله ما بقالهاش يعني كتير يعني، لسه تحت التطوير. سلايد باس 4 اور سينيور كده تمام. وعايزنا نطبع اعلانات. هات لنا بقى كده الاعلانات دي، هنوزعها يعني على الناس اللي ماشيه في الشارع يعني، اعلانات وكده عشان ايه يجوا الحديقه بتاعتنا ويشوفوها يعني. اتفضل يا مدام. اتفضل يا باشا. تعال يا باشا اتفضل. هنا بيقولوا في هنا مكان جديد مفتوح كده حلو كده بحاجه ببلاش فيه. اتفضل. مملكه الزحلقه لسه فاتحه جديد هنا. في ناس تانية ولا ايه؟ احنا باين ادانا لده. ايوه ادينا له. منين ما نشوف بقى حد تاني بقى نبقى نودله تاني. انا عايز اشوف كده في حد دخل من ورانا. مفيش. عايز ايه كده؟ 4 hours adult. احلى تذكره يا معلم. بشرفنا تاني، بشرفونا تاني يا جماعه. انا شايف ناس معديه لسه عايزين يدوم اعلاناتنا. اتفضل يا نسر. انا اسف جدا يا فندم، اسف جدا يا فندم. بالغلط يا جماعه. سلايد باس 10 for 6 hours. تمام. اتفضلي. اللي بعده. سلايد باس 4 hours تي. على تذكرة. طبعا انا حاسس ان في ناس بتخش من ورانا كده مش عارف. بس يا جماعة المكان بيتوسخ بطريقة رهيبة يعني. ما يبقى لسه منضف نلاقي المكان اتوسخ تاني بسرعة. تمام كده. عايزين اكياس عشان نشيلوا اللي واقع هنا في الارض. ايه ده ايه ده ايه ده؟ مش فاهم يعني ايه ده؟ مين اللي بيعمل كده؟ انا مش فاهم. بس يا عم ارمي بقى الكيس ده هنا كده. اما نشوف في حد عند الباب ولا لأ. يا لهوي 3. سلايد باس 8 اور سينيور. اللي بعده. سلايد باس معانا ادلت. بس خلاص. حلو خالص كده. بس الفلوس صعبة قوي يا جماعة يعني. 2 دولار 8 دولار يعني مش كتير. بس كده متهيألي كل الألعاب كده بتبقى في الأول كده يعني. عايزين نطبعوا كام إعلان كمان كده عشان لو شفنا حد تاني نبقوا نوقفوه ندول. عايزين ايه نشهروا المكان بتاعنا على قد ما نقدروا. الإعلانات بتفيد قوي الصراحة يعني. ايه ده؟ أنا ممكن أعمل أكل وأبيعه للناس؟ حلو حلو. نجيب بس الحاجة دي الأول كده الإعلانات. بس كده بدأنا نسوقوا المكان يعني على قد ما نقدروا. هنعمله بقى ايه الهوت دوج هنا. المكان ضيق قوي. بعد كده في المستقبل يعني هنطوروه يعني هنوسعوه. نحطوه فين هنا جنب الناس هنا ولا ايه؟ خلينا نحطوه جنب الحمامات هنا. الحته دي فاضيه كده. عربيه الهوت دوج اتحطت. ممكن نشتروا من الماركت هوت دوج وحاجات كده. طب حلو يا جماعه. كان قدامي باين الماركت ده كان قدامي. بس خلينا ندخلوا الناس دي. ادلت 4. يلا اللي بعده. حلو خالص. ده ايه ده؟ ايه اللي هناك ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ بقى احنا مفيش لسه بضاعة متهيألي صح؟ مفيش لسه بضاعة. نروح نشتري ونيجوا على طول. مكان اتوسخ بطريقة تانية. يا لهوي ايه كمية الحاجات دي؟ بسرعة مش لاحق يا جماعة. وبعد كده هنعمله ايه؟ لما المكان بتاعنا يبقى مشهور وكده هنعمله ايه ساعتها؟ ماشي هات لنا ده. هنروح بقى نحط الهوت دوج بيتحط في العربية كده ولا ايه بقى؟ ريستوك ذا هوت دوج ستاند. تمام هنا كده الهوت دوج اتحط. هنبيعوه ازاي بقى؟ ناخده ده كده. هو عايز ايه بقى؟ هو ايه ده ايه ده ايه ده اللي بيتهز ده؟ ايه ده يا جماعه؟ ده مطور اللعبه ده ولا ايه؟ هو ايه ده؟ ده بياكل حاجتي. اوعى ولا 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 جيش انا تاني. تاكلش حاجتي. عايز تاكل اشتري. خد يلا ولا
خد يا ولا تجريش يا ابن تعال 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 تعال. ايه جيش انا تاني هلا؟ استهفأنا ولا ايه؟ خلينا نبيعه للناس اللي واقفه دي. طب انا نبيع لهم ايه؟ نبيع لهم الهوا؟ ده جه شفط المكان كله. قول لنا يا عم نروح نشتروا تاني يا عم. ده ايه ده ايه ده ايه اللي هنا ده؟ ميديك؟ انا بحتاج ميديك؟ ارمي يا عم العبط ده يا عم، مش عايز دلوقتي، يلا. بطير من ايه مش عارف، انا مش عارف بجري عادي. ماشي خلينا نروح نعملوا الريستوك بسرعة دهيت. بسرعة بسرعة بسرعة. بس اتفضل يا باشا، سيل فور هوت دوج. كاتشب، اتفضل احلى كاتشب. يلا يلا بقى ما تتعبش دماغنا بقى، امشي بقى. ده ايه اللي بيحصل ده؟ ايه ده؟ ولا ايه ده؟ طب ايه ده مش فاهم، ده خاطفها ولا ايه؟ ايه ده؟ يعني ايه طيب ما بيموتش؟ يا باشا طبوش دماغنا بقى يلا. اليوم خلص لازم ننام. بس كده صحينا تاني يوم. طبعنا وصباح الملك لله. افتح لي يا ابني البتاعة دي يا ابني. فين المكنسة؟ ايوه اهي. يا لهوي على كمية الزبالة اللي في الأرض والمية والحاجة. نضف يا عم، نضف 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 كل ده، نضف يا عم. انا بتكعبل من ايه يا عم؟ يا عم انا واقف بعيد يا عم. بس نضفنا ده كده على قد ما نقدره. هات لنا بس الكيس ده كده، يلا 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 يلا. نضف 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 يا باشا. يا اتملى على الاخر. عايزين نبيع النهارده 3 هوت دوج. طالبين مننا تاسكس اهي فوق. هو مفيش حد راضي يجي ليه كده؟ ايه ده؟ بس كده نوزعه على نت. اطبع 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 ولا يهمك. بسرعه بسرعه، الناس دي في ناس ياما قوي، بسرعه. ايه ده هم عارفين ولا ايه؟ ماشي كل دول معاهم كانوا عارفيننا؟ نزعت على كل دول. طب بسرعه نتحول اللي هناك ده. بيقولوا في مملكه الزحلقه حلوه قوي هناك كده، فاتحه جديده بقالها يوم. ايوه خد، اتفضل يا باشا، اتفضل يا باشا، اتفضل يا باشا. انت كمان تاخد؟ بس اقول لك يا عم ببلاش، وانت كمان خد اقول لك ببلاش. ايه ده ايه ده ايه ده عملت شغل ولا ايه؟ يلا يلا اللي بعده. حمزه ماشي. سلايد باس وادلت و8 ساعات. احلى تذكره يا باشا. ايدن سينيور اخر واحد اري 4 ادلت سلايد باس. اتفضلي. عايزين نروح نشوفوا اللي عايز الدوج ده هناك. بص حط الاتنين. احلى هوت دوج مستارد، احلى مستارد. يلا بس اللعبه حلوه يعني، اللعبه حلوه يا جماعه الصراحه يعني، مع انها تحت التطوير بس حلوه. عايزين ننضفوا المكان من المساحه دي. نضف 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 يا عم. حاسب يا عم بقى يا لهوي. هو ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ كانش لابس الاسوره. هما بيرموا زباله في البسين؟ لا ما بيرموش حاجه في البسين. يا لهوي التحكم عامل كده ليه؟ ايه ده؟ لا مؤاخذة لا مؤاخذة لا مؤاخذة. انا عايزك الصراحة يعني. كمل لعب انت، مالكش دعوة باللي حصل. ماشي هات لنا بقى ده كده. كاتشب ماشي. في بقى تاسكس لسه مطلوبة مننا. عندنا 15 تذكرة. و هنحطوا تراش بين تاني، سلة مهملات. وهنحطوا 2 شاور تاني. التاسكس دي بتبقى مملة ساعات في الألعاب. الباب ده ما يفتحش ولا ايه؟ آسف. خلينا نشوف ده كده هياخد تذكرة ولا لأ. هياخد أيوه، إعلان قصدي. اتفضل. سو ماتش فن. عجبه. طب احنا عايزين نعمله ريستوك للبتاع دي، للعربية. خلينا كده بقى ايه، نعمله ريستوك للهوت دوج ده. عشان انا حاسس في ناس بتدخل ما بتدفعش، حاسس كده. اهو. ده التاني ده ايه ده؟ هو الدافع. طب وده؟ دافع برضه. اتفضل يا باشا. لو الناس عمالين يتكعبلوا في المية. نضف نضف. عايزين نعلو النجوم. احنا بقينا نص نجمة كده.
يا عم بقى يا عم ما تقفش قدامي يا عم. لا يا عم بقى ما تقفش انت كمان قدامي يا عم. عايزين نبيعوا الهوت دوج اللي هناك ده. انت عارف انا كمية زحلقة. احلى كاتشب. بس حلو الهوت دوج ده، حوار الهوت دوج بيكسب على فكرة، مربح خالص. ايه ده ده مش اشتراه ده. تعالى ولا اشتغلني ولا ايه؟ ايه ده دي ما دفعتش. عايزين نجيب كيس تاني عشان نحط فيه بقية الحاجة دي. كده كل حاجة نطفت. لا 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 اخوي بس اقول احنا لسه ضاربينها دي صح. يا رب تكون مستمتع معانا. قامة سعيدة يا فندم. لو محتاج حاجة قول لي. قول لي ما تخبيش عليا. ما تخبيش عليا. بس كده عرفتك. نورتنا يا فندم. يلا عشان هنقفل. يلا. ينفع ننام دلوقتي؟ ما ينفعش للأسف. عايزين نحط تراش بن. ده ايه ده ما دفعتش دي ولا ايه؟ ما دفعتش. تراش بن. ده فين التراش بن ده؟ انا مش لاقيه. ايه ده؟ طب ايه ما مكتوب بيلد تراش بن، يعني هو عايز ايه مش فاهم. لا يا عم. يا لهوي. اوت اوف اوردر. عايز تصلح. صلح كده اتصلحت. الزحليقه اتصلحت. ينفع استخدمها؟ ده انا ينفع استخدم الزحليقه كمان. الله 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 الله. عايز استخدم كل حاجه. ده مات ده ولا ايه؟ ايه ده؟ وفي ناس هنا بتموت؟ طيب يا عم هتجيب لنا نصيبه يا عم. اطلع يا عم. يا عم اطلع يا عم من الميه يا عم. طب ايه؟ ايه ده؟ طيب يا عم اطلع يا عم. الراجل مات يا جماعه. خلاص يا جماعه. يا نهار ابيض يا جدعان. طب هو يفضل طول حياته كده في البسين عندي ولا ايه؟ بس نروح ننام يا عم كده. يا رب الصبح يروح. الحمد لله اختفى. يقول لنا عايزين نجيبه اول نجمه. احنا معانا كده نص نجمه بالظبط. عايزين نجيبه نص، نعلو النص التاني يعني يبقى معانا نجمه. بس الكلام ده مش هيكتمل غير لما نخلصوا التاسكس. هو ايه ده؟ مش يا عم متعبناش يا عم. لنا يا ابني حقنة الانسولين يا ابني. مش عارف بتتعمل بيها ايه بس ماشي مش هتفرق. ايه ده؟ شو ايباد هنا وبيطلع وبنعمله بيه حاجات. ممكن نوظف ناس ولا ايه؟ ستاف. ممكن نوظف ناس. You receive the fine for the ambulance dispatch. Rusty diving board is broken. All English all the time. عايزين نصلحوا البتاع اللي هو النطاطة دي. كده اتصلحت. وماله ده برضه مش يا عم اطلع يا عم ده اللي احنا لسه ضاربينه. اي صلح لنا ده كده. صلح لنا دي كمان. بيبوظوا دول بيبوظوا برضه. كده الكرسي ده اتصلح. ممكن نصلحه هو عليه. اسف يا فندم. انا اسف جدا حقيقي. انا اسف جدا جدا جدا. الحاجات اللي انا بعملها دي متهيألي بتأثر على التقييم بتاعنا اكيد. عايزين يبيعوا 15 تذكرة. كل دي ناس سينيور 6 اور. ماشي. اللي بعده اورياندو ولا ده ايه ده؟ اورلاندو. اورلاندو. ماشي. سلايد بيس ادلت. يلا اللي بعده ماكس. يلا يا عم ماكس. الجدو ماكس سينيور. طب يا جدعان ولحد هنا خلصت الحلقه بتاعت النهارده. هنكمل الحلقه الجايه وهنكمل بقى بقيه التاسكس الحلقه الجايه وهنحاول نطوروا المكان وكده اكتر يعني. عايزين حاجه؟ سلام.